بسم الله الرحمن الرحيم. الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. فذكر بالقرآن من يخاف وعيد. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. هو الخالق البارئ المصور. الله أكبر. جميل، والله جميل جميل جميل. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. ما شاء الله، أتممت أكملت وأتممت أكملت. ما شاء الله عظيم. هو الله الخالق البارئ المصور. هو الله الخالق البارئ المصور. له الأسماء الحسنى.